السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو كور ديال الميكانيك دو سوليد على الموقع www.exomaro.com. الوغ بالنسبة للناس اللي بغاو يشاركوا في العرض ديال التمارين والامتحانات يقدروا انهم يتواصلوا معنا، نحطوا المعلومات في الوصف يعني تحت الفيديو. الوغ غادي نشوفوا دابا لاكس سونترال دو ان تورسور. شفنا الحصه الفايته تورسور كوب الجليسور نول اكسيتيرا. قلنا ان هاد البارتي هادي الا حط لكم البروف تورسور في ليكزام 100% اللي حط لكم هاد البارتي، دونك خاص تكون ضابطها. وشفنا وراها واحد ديفينيسيون اون جينيرال على لو تورسور، وشفنا عاوتاني قبل منها شفنا واحد رابيل ماتيماتيك بالنسبه للانتي سيمتريك اكسيتيرا بالنسبه للالجبر. داك الرابيل ماتيماتيك درناه بالنسبه باش نفهموا مزيان لو تورسور. سي بيان. الوغ دابا نشوفوا لاكس سونترال دو ان تورسور. لاكس سونترال دو ان تورسور الديفينيسيون ديالو بسيط بزاف، هو واحد المجموعه ديال لو بوين سي لو اونسومبل دو بوين كا، يعني واحد المجموعه ديال لو بوين اللي كيشكلوا لنا واحد اللاكس. هاد المجموعه ديال لو بوين هادي دونك كيشكلوا لنا واحد اللاكس، ها هو واحد اللاكس، حيث ان هاد المجموعه ديال لو بوين خاصو يكون فيهم بعض الشروط، واحد لو كونديسيون انه خاصو يكون لا ريزيلطونط اللي مر فيهم ولا مومون دو تورسور انهم خاصهم يكونوا كولينيير، يعني انهم باراليل. يعني الا جينا لهنا خاصو يكون الريزيلطونط، ها هو ريزيلطون ال، خاصو يكون اون باراليل، خاصو يكون كولينيير مع لا مومون في البوان كا. حنا قلنا واحد واحد المجموعه ديال لو بوان كا سميناها هكا. دونك سي بيان الا كانوا هاد جوج اون باراليل، هاد اللاكس هذا اللي كيمروا فيه بجوج، يعني هاد اللاكس هذا لي كولينيير فيهم بجوج كيتسمى اش كيتسمى لاكس سونترال دو ان تورسور. يعني كولينيير خاصو يكون ار كولينيير مع لا مومون دو تورسور في البوان كا، يعني مجموعه ديال لو بوين لونسومبل. هاد لو بوين كاع اللي كاين هنا كينتميو للكا، دونك واحد المجموعه ديال لو بوين. سي بيان. الوغ هنايا التمثيل الرياضي ديالهم. الوغ هنايا شفنا جيومتريك. الوغ دابا نشوفوا غرافيكمون عفوا. دونك هنايا نشوفوا دابا بالرياضيات اشنو كنعنيو بها. كنعنيو ان الا كان عندنا واحد لونسومبل دو بوين نسميو ا كينتمي واحد الاسباس دو فيل. هاد لو بوين نقولوا حنا هاد لو بوين ا هادي كتنتمي لكا، خاصها تنتمي لهاد لونسومبل دو بوين كا. الوغ حيث ان هاد ار هادي ريزيلطونط خاصها تكون اون باراليل مع لا مومون ديال التورسور في البوين ا. فهاد البوين ا هادي اللي كتنتمي لهاد المجموعه ديال لو بوين. سي بيان. الوغ الا تحققت هادي كنقولوا ان هاد اللاكس هذا اي ان لاكس سونترال دو تورسور سي سامبلومون. الوغ هنايا ها هو واحد المثال كما كنشوفوا هنايا عندنا في البوين اي عندنا الريزيلطونط وعندنا لا مومون دو تورسور في البوين اي. كما كتشوف بجوج انهم ماشي كولينيير، يعني ان هاد اللاكس هذا ماشي ان لاكس سونترال دو ان تورسور لانه ماشي كولينيير. سي بيان. كي غنديرو نقلبوا عليه دونك حنا كما كنشوفوا كنمشيو في هاد لا دروات هذا. هاد لا دروات كيتسمى اي ا، وهذا هو اللي كيحدد لنا هاد اللاكس هذا. هاد اي ا هو اللي مهم، هو اللي خاصنا نقلبوا عليه، هو اللي كيحدد لنا الفينال ديالو، كيحدد لنا لاكس سونترال دو تورسور. سي بيان. كما كتلاحظ ان هنا ار ما كتغيرش. علاش ما كتغيرش؟ لان هنا كنتغيروا في لو بوين. هادي بوين اي، هادي نسميوها دي، هادي نسميوها جي، هادي نسميوها اف، حتى وصلنا للبوين ا عاد لقيناهم انه كولينيير. سي بيان. يعني ان ار نو ديبوند با ا لو بوين، يعني ما متعلقاش هي بلو بوين. هادشي راه شرحناه في الحصه الفايته. بينما كما كتشوف ان لا مومون كيتغير كل ما تغير لو بوين، كيتغير لا مومون دو تورسور كيتغير. دونك لا مومون اي يعني انه متعلق باش بلو بوين، يعني متعلق بلو بوين. هادشي شرحنا الحصه الفايته. دونك داكشي علاش جينا هنايا في هاد لو بوين ا. شنو وقع واحد الكولينيير ما بين ار وما بين لا مومون، هاد اللاكس هذا هو كيتسمى لاكس سونترال دو تورسور. هذا هو اللاكس سونترال دو تورسور. سي بيان. الوغ هاد المستقيم اي ا، هاد لا دروات اي ا هو اللي كيحدد لنا هاد اللاكس هذا. كيفاش اننا كنحددو؟ ها هي اي ا كيساوي لنا هاد القيمه هادي. الوغ غنديمونطريو على هاد القيمه. هاد القيمه كتحفظ
دونك خاصك تحفظها. دونك غنديمونطريو على هاد القيمه هادي ونشوفوا كيفاش نلقاوها. الوغ نمحيو هاد الشيء ونشرحو بشويه علينا. الوغ تبع معايا. قبل ما ندخلو لهادشي ندير واحد الرابيل. الرابيل بالنسبه لي فيكتور، دراسات لي فيكتور راكم قريتوهم. دونك عندنا واحد الفيكتور ا، ياك هاد الفيكتور ا كيدير واحد البرودوي فيكتوريال مع بي بحال هكا، وهاد بي كيدير برودوي فيكتوريال سي مع واحد الفيكتور سي. الوغ هاد القيمه شحال كتساوي؟ خاصنا نعرفوها. كتساوي لنا ا برودوي سكالير سي برودوي سكالير دي. سي بيان. كيقول ا برودوي سكالير سي، سي بيان بين قوسين برودوي سكالير بي، سي بيان. موان هنا كنديرو موان. دونك موان ا بي سي، موان ا بي سي لي فيكتور ديالنا. دونك هنايا ا بي سي يعني كنديرو ا و بي هما نديرهم بين قوسين برودوي فيكتوري برودوي فيكتوري. دونك هاد لا غولاسيون هادي كتحفظ لان نحتاجوها في الديمونستراسيون عندنا هنايا. وثاني حاجه ان لا ميم فيكتور الا درنا لهم لا برودوي فيكتوري اش كيعطينا؟ كيعطينا لا نورم ديالهم او كاري، يعني كيعطينا لا نورم ديالهم او كاري. سي تري بيان، يعني كنرمزو لها ب ا او كاري. سي تري بيان، هادي حتى هي خاصكم ضابطها. سي بيان. الوغ ثالث حاجه، الا كان عندنا ا مالها انها عموديه مع بي بروبونديكولير افيك بي، يعني هذا ان ا برودوي سكالير بي شحال يعطينا؟ يعطينا زيرو. سي بيان. الوغ هادشي خاصو يكون مضبوط. الوغ نمحيو هادشي ونكملو. الوغ نمحي هادشي ونكملو. الوغ باش نديمونطريو هاد الغولاسيون نبداو بالغولاسيون اللي عندنا اصلا. اشنو كيقولك؟ عندنا واحد الاسباس افين، يعني عندنا واحد ا كنسمي الاسباس افين حيث ان ار مالها اون باراليل مع من؟ مع لا مومون دو تورسور. سي بيان. حيت كتكون ار، نديرو واحد الحاجه، حيت كتكون ار اون باراليل مع لا مومون ديال لو تورسور، يعني جوج حاجات. فوقاش كيكونوا دو فيكتور باراليل؟ في واحد جوج حاجات. الا كانت ار برودوي فيكتوريال لا مومون دو تورسور كيساوي لنا زيرو، او كانت كتكتب على شكل لا مومون دو تورسور كيساوي لنا واحد لامدا، واحد بحال 5 6 المهم ابارتيان ا ار، ياك برودوي سكالير ار. سي بيان افيك ما نساوهاش ار ابارتيان ا عفوا لامدا ابارتيان ا ار. سي تري بيان. حيث لامدا ابارتيان ا ار. شوف واش كتصور الكاميرا كتصور. الوغ نمحيو هادشي خاصكم تضبطو. سي بيان. الوغ بما ان هذه اون باراليل، يعني ان شنو قلنا؟ يعني ان لا ريزلتونت برودوي فيكتوريال لا مومون دو تورسور في البوان ا ايكال زيرو. سي تري بيان. اشنو كنعرفوا في التورسور الحصص الفايته؟ شنو قلنا ان لا مومون دو تورسور اي انتي سيميتريك، يعني كتكتب بشكل ديال لا غولاسيون دو بابار، يعني اننا كنكتبوها على هذا الشكل هذا. لا مومون دو بوين ا نحددو حنا بوين ا، حنا نمشيو ل اي صافي. اش كتساوي لا مومون في البوين اي على حساب بوين اخرى بلوس ار برودوي فيكتوريال اي ا. هادشي شرحناه الحصص الفايته. سي تري بيان. الوغ اشنو غنديرو؟ نشدو هاد لا مومون دو ا غادي نروبلاسيوها بهاد القيمه هادي. دونك اشنو تعطينا هاد المعادله هادي؟ تعطينا ار برودوي فيكتوريال. الوغ غادي نحل الاقواس بلاص ام ا نعوضو بهادي، يعطينا ام اي بلوس ار برودوي فيكتوريال اي ا. سي تري بيان. الوغ اشنو غتعطينا؟ غادي نشرو هادي ار برودوي فيكتوريال ام اي لا مومون دو تورسور في البوين اي بلوس ار برودوي فيكتوريال اي ا. سي تري بيان. الوغ هادي شرحناها كيفاش كنحسبوها. دونك اون ديريكتومون نحطوها. دونك لا مومون دو تورسور في البوين اي. الوغ هادي سي لا مومون مع كتابك بحال ام
بلوس هنايا نحسبوها هادي، شكون نديرو ار برودوي فيكتوريال هادي ار برودوي سكالير اي ا برودوي سكالير ار. دونك هادي خاص تكون ضابطها يعني حافظها. سي بيان. الوغ غنديرو الاقواس هنا والاقواس هنا. سي بيان. موان شنو قلنا؟ موان ار برودوي سكالير ار اقواس اي ا. سي تري بيان. شحال كتساوي لنا؟ ايكال زيرو. سي تري بيان. ركز معايا هنايا، ضروري هادي ضروري هنا خاصنا نحددوا واحد لو بوين كتنتمي لك. الوغ قلنا ان هادو عباره على لو بوين هذا واحد، هذا قلنا ان هذا واحد لاكس عباره على واحد لا اونسومبل دو بوين كا. سي بيان. دونك حنايا نحددوا واحد لو بوين هنايا، حيث ان لو بوين اي الى ضروات كيكونوا مالهم بروبونديكولير يعني عموديه. ضروري باش ديمونطري هذه خاصك تحدد هاد لو بوين هادي. الوغ هاد لو بوين هي هادي، نقولوا هي هذه هي اش، نسميوها اش. هاد لو بوين اش هي كتحقق ان هاد لا دروات هاد لا دروات او هاد اي اش مالو خاصو يكون عمودي. يعني بوين وحده اللي كتحددها، ما كاينش عرما بزاف د لو بوين. دونك هاد اش اي اونيك وحيديه. تجي لهاد لو بوين ما تلقاش عموديه، تجي لهاد لو بوين ما تلقاش عموديه، امبوسيبل. كتلقى بوين وحده اللي عموديه كنسميوها اش. سي بيان. ركز معايا هنايا. دابا حنا عندنا هاد البوين اي. سي تري بيان. ياك عندنا هذا هو لاكس. سي تري بيان. شكون هو لا ديستونس مينيمال ما بين هاد البوين اي واللاكس؟ شكون هي؟ راه الا جينا هكا بعيده، جينا هكا بعيده، شكون هي البوين القريبه؟ هي كتكون بروبونديكولير افيك لاكس. هذه هي اش. يعني ان هاد ديستونس، هاد المسافه هي لو مينيموم، هي اقصر مسافه من هاد لو بوين اي لهاد اللاكس هذا. سي بيان. دونك هنا في ليكزام وكذا كيقول لك اعطيني لا ديستونس مينيمال اونتر لو بوين اي لاكس. دونك انت خاصك تحسب له هاد المسافه اي اش. اي اش كتساوي لنا هاد القيمه هادي. دونك هادشي غادي نديمونطريوه بشويه علينا وغنديمونطريو. سي تري بيان. الوغ حنا قلنا ضروري اننا نحطوا هاد لو بوين اش باش نقدروا نحسبوا هادشي، باش نقدروا نديمونطريو هاد لا ريلاسيون هادي. الوغ شوف كيصور الكاميرا ولا حساب دونك كتصور، نزربيو شويه. شوف معايا مزيان. بما ان نديروها بالكحال الاسود. الوغ بما ان اي اش اي ا عفوا اي ا، حنا عندنا اي ا. اي ا شنو كتساوي لنا الا دخلنا لها اش؟ غتساوي لنا اي اش. سي بيان. بلس اش ا. سي بيان. صافي. الوغ اي اش شكون هي اي اش؟ حيث ان اي اش مال هاد اي اش في راه اي اش مالها بروبونديكولير افيك هاد اللاكس هذا، يعني عموديه مع هاد اللاكس. وهاد اللاكس هذا سميتو لاكس سونترال دو تورسو، يعني فيه ار، يعني عموديه على هاد ار هادي. حنا عموديه على الريزلتونت. صافي. عموديه على الريزلتونت. هاي اي اش عموديه على الريزلتونت. سي تري بيان. ثاني حاجه عندنا اش ا. شكون هي اش ا؟ خاصنا حنا بدلاله ار، حنا كنخدموا بالريزلتونت. اش ا هي هذه، ها ا ها اش. اش ا هي شكون؟ هي مالها هاد اش ا مع ار مالهم اون كولينيير، يعني انهم متوازيين. بما انهم متوازيين يعني ان اش ا كتكتب على شكل بيتا فوا ار. صافي. حيث بيتا انه ابارتيان ا ار، واحد الرقم سميناه بيتا. صافي. سي بيان. هاد جوج حاجات خاصك تركز عليها. علاش درنا هادي؟ حيت ان اش ا كولينيير مع من ار، يعني اون باراليل مع ار. سي تري بيان. الوغ نكملوا الشرح ديالنا. الوغ دابا نكملوا الغولاسيون ديالنا. ها هي هادي نكملوها. نجيو. سي بيان. اشنو عندنا؟ عندنا ار برودوي فيكتوريال لا مومون دو تورسور اي بلس اي ا غنعوضوها بهاد القيمه بلس ار برودوي سكالير اي اش بلس اش ا. سي تري بيان. ياك برودوي سكالير ار.
ياك موان هنا ار اش قلنا لا ميم فيكتور ار برودوي سكالير ار اش كيساوي لنا ار او كاري، قلنا ولا ما قلناش؟ شرحناها في الديبار. يعني ار فيكتوريال برودوي سكالير ار تعطينا موان ار او كاري فاش اي ا. اي ا بلا ما نبدلوها خليها اي ا، حنا بغينا اي ا، حنا بغينا اي ا خليوها سي بيان كتساوي زيرو فيكتوريال هنا. سي تري بيان. دابا ركز معايا، هادي غادي ننشروها صافي. غتعطينا ار في هادي، غتعطينا ار نكتبوها هنايا، غتعطينا فوا اي اش ياك، وهاد ار غنضربوها هنايا تعطينا زائد ار اش ا. سي تري بيان. اشنو عندنا؟ عندنا ار بروبونديكولير افيك اي اش، يعني ار برودوي سكالير اي اش ايكال زيرو. علاش؟ لانهم متعامدين. حيدنا المشكله ديال هذا. دونك دابا هنايا عندنا اش ا، يعني عندنا ار برودوي سكالير اش ا. سي تري بيان. اش كتساوي لنا ار اش ا نعوضوها بالقيمه ديالها، يعني بيتا فاش في ار برودوي سكالير ار صافي. ار في ار او كاري، يعني تعطينا بيتا فاش في ار او كاري. سي بيان سي تري بيان. يعني هذه كامله اش تعطينا بيتا ار او كاري. نتمنى انكم فهمتوها. الوغ نمحيو هادشي ونكملوا. الوغ شوفوا بعدا الكاميرا اش كتصور. وي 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 كتصور. سي بيان. الوغ عندنا ار برودوي فيكتوريال اي ياك بلوس بيتا ار او كاري موان ار او كاري اي ا ايكال زيرو. سي بيان. حنا بغينا اي ا، هادي نجيبوها لهنا و ار نقسموها على جوج غتعطينا اي ا. شحال كتساوي لنا؟ غتعطينا ار بوين فيكتوريال لا مومون في البوان اي ياك بلوس بيتا في ار او كاري مقسومه على اش، مقسومه على ار او كاري. واش نسينا شي حاجه؟ وي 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 نسينا هنايا. هنا راه فوا هاد اللي نسيناها فوا ار متجهه ار موان فوا المتجهه ار، نسينا هادي. سي بيان صافي هكا. هي هادي فوا ار، يعني هنايا فوا ار. سي تري بيان. يعني ان اش كتساوي لنا؟ دونك كتساوي لنا هاد القيمه اللي عندنا هنايا، كتساوي لنا اي ا كتساوي ار برودوي فيكتوريال اي، ها هي سي بيان مقسومه على ار او كاري. نفرقوا هاد ار او كاري زائد، دونك هاد ار او كاري تمشي مع هاد ار او كاري شتبقى؟ تبقى بيتا ار. سي تري بيان. هاد ار او كاري راه هي هادي، قلنا الكتابه كتخالف، اما ار او كاري اما نكتبوها على شكل ار هكا او كاري نحطوا لها فيكتور بحال لا نورم. سي بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا كيفاش اننا ديمونطرينا هاد لا غولاسيون هادي. الوغ دابا الحاله فاش كيكون عندنا، نمحيو هادشي باش يكفينا البلاصه، نمحيو هادشي قيدو عندكم. الوغ شوف معايا الحاله فاش كيكون عندنا او اش، هاد لو بوين اللي اختاريناه تصور اختاريناه هي اش صافي. فاش كيكون عندنا هاد اللاكس هذا عمودي مع اي ا، ها هي فاش كيكون عندنا اي ا عمودي على اللاكس، يعني ا كتساوي لنا اش في هاد القيمه. نديرو هنا اش كاع حنا، يعني في البوين اي اش فاش كيكون عمودي اش كيكون عندنا؟ يعني هنايا اي اش في البوين اي اش شنو كيكون عندنا؟ سي تري بيان. تبع معايا شنو كيكون عندنا في البوين اي اش؟ قلنا حتى هادي نعوضوها اش في البوين اي اش. سي تري بيان. شوفوا معايا اي اش. الو عندنا ان اي اش فين راه اي اش مالا بروبونديكولير افيك ار، يعني اي اش في ار مشى هادشي كامل زيرو. سي تري بيان. دونك هنايا شنو غتبقى لنا؟ اي اش ها كتساوي لنا اي اش، هذه هي حيت كيقولك جبد لا ديستونس مينيمال اونتر لو بوين. اي اش شنو كتسمى؟ دونك غادي نجيبوها لهنا ونقسموها، غتعطينا ار برودوي فيكتوريال لا مومون في البوين اي مقسومه على اش؟ على ار فيكتوريال فوا ار فيكتوريال. ار فيكتوريال فوا ار فيكتوريال هي ار فيكتوريال او كاري، وهذه شكون هي؟ هي ار او كاري اون ديكتوم.
صافي ها هي، هذه هي اش سي تري بيان. احنا حددنا لا فيكتور اي اش، بغينا حنا لا ديستونس هي المسافه، كنديروا لا نورم هنا ولا نورم هنا، دونك كنلقاو لا ديستونس ديالنا ها هي لا ديستونس. سي تري بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي نتاع لاكس سونترال دو تورسور. حاولوا انكم تخدموا بزاف التمارين. بالنسبه للناس اللي مشاكلين معنا في العرض غادي نخدموا بزاف التمارين بالنسبه للتورسور. ما تزقلوش النقاط ديال التورسور، عندك 4 لو بوين الا حطاك البروف ما تزقلاش، اسهل درس خاصك ما تزقلش. دونك داكشي باين، هيك كثرت التمارين كيبسط لك هذا الشيء بزاف. سي بيان. نتمنى لكم فهمتوا كيفاش حددنا هاد وكيفاش ديمونطرينا هاد لا غولاسيون هادي. الوغ نتلاقاو في كور جديد ان شاء الله بالنسبه لميكانيك دو سوليد.